أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل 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 إذا يغشى إذا يغشى إذا يغشى والليل إذا يغشى والنهار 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 إذا تجلى إذا تجلى إذا تجلى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر وما خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني
عنه ماله عنه ماله عنه ماله وما يغني عنه ماله إذا تردى إذا تردى إذا تردى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا إن علينا إن علينا للهدى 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 إن علينا للهدى وإن لنا وإن لنا وإن لنا للآخرة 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 والأولى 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 وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم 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 نارا تلظى نارا تلظى نارا تلظى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها لا يصلاها لا يصلاها إلا الأشقى إلا الأشقى إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب الذي كذب الذي كذب وتولى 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 الذي كذب وتولى وسيجنبها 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 الأتقى أتقى أتقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي الذي يؤتي الذي يؤتي ماله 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 الذي يؤتي ماله يتزكى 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 الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد وما لأحد وما لأحد عنده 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 من نعمة من نعمة من نعمة
وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى ولسوف يرضى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله العظيم.